بيان سور قالوا انا ما كندافعش على عبد الله هنايا. جيسي سامبلومون ديكليري طون ignorance، انا كنحاول هنا نبين لك الجهل ديالك. توا كي بريتون اتر سي سافونت اللي كتبان فيها اللي كدير فيها عالم، ما تويا لو كران ايبي ولكن عندك راس قاصح الا موميفيي وقلبك موسخ. Tu es un cadavre، انت هي الجثه. جو نيم با توشي لي شاروني، وما كنبغيش نقرب لك. الحبيب فلانكا عبد النبي كونتر لو مير اي بارتي، الحبيب دفع عبد النبي على الحيط ومشى. Il jeûna plus d'une semaine pour se purifier de sa colère. وصام الحبيب سيمانه باش يستغفر الله على هادشي اللي قال. Ceci fut raconté à عبد الله، هادشي كلشي تعاود لعبد الله. Il resta d'abord silencieux، بقى ساكت شويه. Balançant d'un mouvement solennel son mouche puis raconta une histoire. هادشي اللي وقع عاودوه لعبد الله، من بعد سكتوا عاد شويه ومن بعد حرك نشاشتو وبدا كيعاودو معاود القصه، يعني كاع ما داهاش فيه. Alors chapitre 5 شباب. Alors séance prochaine نشوفو chapitre 5. Alors on va parler maintenant sur la situation de passage. Bien sûr بزاف ديال الناس اول حاجه ولا انا اللي كنسميها لا مال بريباراسيون على ليكزامان، التحضير السيء للامتحان، وهو كلشي كيبي يجاوب على واحد السؤال اللي هو لا سيتياسيون دو باساج. وكتلقاه لا واه شوف لي شابيتر، شوف لي ريزومي ديال لي شابيتر، شوف التلخيص ديال لي شابيتر، وكيبدا ممرض راسو مع لا سيتياسيون دو باساج. مع العلم ان لا سيتياسيون دو باساج في ليكزامان ريجيون في الامتحان الجهوي كتكون يلا عندها نقطه ما كاملاش، يعني نقطه ولا شي مرات 0.75. الوغ وكلشي كنبداو نحصروا لا سيتياسيون دو باساج في لو رومون. في لا سيتياسيون دو باساج خصني نحفظ لو رومون، نحفظ لي ريزومي باش ندير لا سيتياسيون دو باساج، وهذه نو ما خصهاش نديروها الشباب. باسكو الا بغيت نبريباري ليكزامان خصني نفهم الرومون على اساس انني نجاوب على لي كيستيون داناليز اللي كتكون عليهم 6 ديال النقاط. نفهم الرومون، فاش كنفهم الرومون كنضبط الرومون، كنضبط لي زيفينمون ديالو، لي بيرسوناج، كنعرف الاحداث الكبيره ديالو، لي غران زاكس المحاور الكبيره ديالو. بيان سور هنايا ممكن الا ضبطت هاد المسائل غادي من بعد تجيني لا سيتياسيون دو باساج. الوغ فاش كنقول سيتياسيون دو باساج سا في دير كوا؟ Ça veut dire quoi la situation de passage؟ هو مطلوب مني باش نهضر على الحدث اللي قبل من هاد الباساج اللي عطاوني. مثلا عطاوني شابيتر جوج في لا بواط ميرفي ولا في اونتيغون ولا في لو ديرني جور دان كونداني. الا عطاوني الشابيتر الجوج غادي نقول اشنو كاين من قبل، اما نقول اشنو كاين من قبل، اما اشنو كاين من بعد، اما باغ اكزومبل ممكن نقول ما عرفتش انا سبحان الله ما عرفتش باغ اكزومبل ما عرفتش انا لي زيفينمون اللي كاينين من قبل ولا لي زيفينمون اللي كاينين من بعد، كندير ان بوتي ريزومي كنلخص داك لو شابيتر. الوغ الا بغينا نخدموا شباب لا سيتياسيون دو باساج بسيطه بطريقه بسيطه وعمليه وكلشي وتجيب فيها نقطه تضرب فيها نقيطات، اللي هي اول حاجه ندير لا سيتياسيون دو باساج نقول الحدث اللي قبل من داك الشابيتر ولا ماشي نقول الحدث اللي قبل والحدث اللي بعد، لا ندير الحدث اللي قبل ولا الحدث اللي بعد. ولا ما عرفتهمش كنقرا داك الشابيتر وكنقول شنو كاين هنايا. كاين بيان سور كنعطي ان بوتي ريزومي، كنعطي واحد التلخيص صغير بيان سور لداك لو شابيتر. الوغ بالنسبه لا سيتياسيون دو باساج كنخدموها بيان سور بواحد لا فراز اللي كتسمى فراز دو ديبار، جمله الانطلاق. وبيان سور انطلاقا من هذيك الجمله ديال الانطلاق كتعطي المصحح ان التلميذ هذا راه عارف اش كيدير. مثلا ممكن نقول سو باساج سو سيتي باغ اكزومبل ولا سو باساج ايت اكستري دو لا بواط ا ميرفي، هذا المقطع أخذ من لا بواط ا ميرفي بوبليي نشرت او 1945 باغ اكزومبل، نشرت في هذا التاريخ بيان سور دو سون نوتور الكاتب ديالها احمد الصفريوي. سي بيان شباب سو باساج سوسيتي هاد لو باساج كاين اما ندير افون شنو كاين قبل ولا سوسيتي ابري شنو كاين من بعد، ولا الا ما عرفتش سو باساج باغل كيهضرنا على هادي وهادي وهادي وهادي. سي بيان شباب نتمنى الوغ شباب بالنسبه لهاد لا سيتياسيون دو باساج ما تخلعكمش. وبيان سور مع المده ان شاء الله راه اون فا بارلي اون فا ديسكوتي وغادي نناقشوا وغادي نخدموا امتحانات جهويه قدا ان شاء الله. نحاول نخدموا امتحانات جهويه على حسب الاطار المرجعي اللي كاين بيان سور ويكون خير بجهه الله. بشويه عليكم الشباب بوكا ودقه
الحمد لله ملي راكم بادين كيف ما كان الحال راكم بادين لا بريباراسيون بكري. سي بيان، بالتوفيق لينا وليكم.